السلام عليكم ورحمة الله. أعزائي تلاميذ السنة الثانية بكالوريا، مرحبا بكم من جديد في تتمة لدرس النهايات والاتصال. ولازلنا مع حساب النهايات عندما يؤول x إلى عدد، واليوم غادي نشوفوا النهايات المثلثية. بالنسبة لحساب النهايات المثلثية، ففي حساب هذا النوع ديال النهايات ممكن نصادفوا ثلاثة الحالات: عندما يؤول x إلى صفر، عندما يؤول x إلى عدد a بحيث أن هذا يكون تيخالف صفر، والحالة الثالثة عندما يؤول x إلى ما لا نهاية، يعني سواء ناقص ما لا نهاية أو زائد ما لا نهاية. وكل حالة من الحالات تنتصرف معها بطريقة مختلفة. بالنسبة للحالة الأولى، الطريقة المعتادة اللي تنتعاملوا بها مع هذه النهايات التي تؤول فيها x إلى صفر، تنستعملوا ما يسمى بالنهايات الاعتيادية اللي غادي نتعرفوا عليهم. أما فيما يخص النهايات عندما يؤول x إلى a، فهناك طرق مختلفة، إما أنه باستعمال تقنية تغيير المتغير، أو باستعمال الصيغ المثلثية اللي تعرفتوا عليهم في السنوات الماضية، يعني هما عبارة عن علاقات، أو باستعمال التقنيتين معا. وأخيرا عندما يؤول x إلى ما لا نهاية، فأيضا ممكن أننا نستعمل فيهم الصيغ المثلثية، ولكن غالبا ما نستعمل تقنية حساب النهايات بالتأطير. ما دمنا أننا ما زلنا في حساب النهايات عندما يؤول x إلى عدد، فإننا غادي نهتم في هذا الفيديو هذا بهذه الحالتين، يعني الحالة الأولى والحالة الثانية. أما بالنسبة للحالة الثالثة فغادي نخلوها حتى نشوفوا النهايات عندما يؤول x إلى ما لا نهاية. وبطبيعة الحال غادي نشوفوا الطريقة كيفاش تنتعاملوا في كل حالة من الحالات، وغادي نمشيو بالتدريج كالمعتاد. فمثلا إذا طلب منا حساب النهايات التالية: النهاية عندما يؤول x إلى صفر سينوس x على x، وأيضا النهاية عندما يؤول x إلى صفر ديال طونجونت ديال x على x، وأخيرا ليميت عندما يؤول x إلى صفر واحد ناقص الكوسينوس x على x أس 2. قلنا بأنه لحساب النهاية أول خطوة نستعملو هي التعويض. إذا إلا عوضنا حنا تنعرفوا بأن السينوس صفر هو صفر، وصفر على صفر غيعطينا شكل غير محدد. أيضا بالنسبة للطونجونت نفس الشيء، طونجونت ديال صفر هو صفر على صفر غيعطينا أيضا شكل غير محدد. بالنسبة للمثال الأخير، الكوسينوس ديال صفر هو واحد، وواحد ناقص واحد صفر على صفر أس 2 غيعطينا أيضا شكل غير محدد على شكل صفر على صفر. وإلا حاولنا أننا نطبقوا إحدى التقنيات اللي شفنا في الفيديوهات السابقة ديال التعمير ولا ديال الضرب في المرافق، فإننا لن نستطيع ذلك مع هذه الصيغ هادو. لذلك فهاد النهايات هادو تعطونا النتائج ديالهم كقواعد. بالنسبة للنهاية الأولى تتساوي واحد، بالنسبة للنهاية الثانية أيضا تتساوي واحد، بالنسبة للنهاية الأخيرة تتساوي واحد على 2. إذن هاد النهايات هادو هما اللي غادي نسميهم النهايات الاعتيادية اللي غادي نخدموا بهم في حساب نهايات أخرى مماثلة. وأؤكد أن هاد النهايات هادو راه ما ممكن نستعملوهم إلا إذا كان عندنا التعابير على هاد الصيغ هادو وإكس يؤول إلى صفر، من غير ما نقدروش نستعملوهم. إذا غادي نشوفوا الآن كيفاش ممكن أننا نستعملوا هاد النهايات لحساب نهايات أخرى. وغادي نبداو بأول مثال اللي هو ليميت عندما يؤول x إلى صفر سينوس ديال 4x على x. كما قلنا دائما التعويض في البداية. إذا إلا عوضنا هنايا غادي نلقاو السينوس ديال 4 في صفر اللي هو السينوس ديال صفر، قلنا بأن السينوس ديال صفر هو صفر، إذا صفر على صفر غيعطينا شكل غير محدد. إذا ملي نلقاو الشكل غير محدد، أول شيء تنشوفوه وهو التعبير اللي عندنا في النهاية. كما تلاحظوا بأنه عندنا السينوس، إذا بمجرد رؤية السينوس غادي نفكروا في العلاقة ديال ليميت إكس تؤول إلى صفر سينوس إكس على إكس اللي تتساوي واحد. ولكن الإشكال اللي مطروح عندنا هنا هو أنه هنا تلاحظوا بأنه عندنا العلاقة فيها السينوس إكس على إكس، ولكن هنا تلاحظوا بأنه عندنا السينوس 4 إكس على إكس. إذا كيف يمكن التصرف في مثل هذه الحالة؟ نشير لواحد المسألة، وهو أن هذه العلاقة هذه رغم أننا تنشوفوا فيها هنا إكس، ليس بالضرورة أنه هنا يكون عندنا إكس، ممكن يكون عندنا أي تعبير، ولكن خاص تحقق واحد المجموعة ديال الشروط.
أولها هو أن خاص التعبير هذا اللي يكون مع السينوس خصو يكون يؤول إلى صفر. والشرط الثاني وهو أن خاص نفس التعبير اللي يكون في السينوس خصو نفسه يكون في المقام. حينئذ ممكن أننا نطبقوا هذه الخاصية هذه. إذا بالنسبة لهذا المثال هذا تلاحظوا بأنه إذا كانت إكس تؤول إلى صفر فأربعة إكس أيضا تؤول إلى صفر. إذا الشرط الأول هو محقق. إذا بقى لنا الشرط الثاني اللي قلنا بأنه خاص نفس التعبير اللي يكون في السينوس خصو يكون في المقام. إذا النهاية غادي تصبح على الشكل التالي: ليميت عندما تؤول إكس إلى صفر سينوس ديال 4 إكس على. إذا اللي خاصنا باش يكون عندنا نفس التعبير اللي في البسط وهو أنه نضربوا إكس في 4 باش تولي عندنا 4 إكس. ولكن هنا غادي نكونوا غيرنا التعبير اللي كان عندنا سابقا. إذا باش نرجعوا لنفس التعبير اللي كان عندنا في الأول، حنا تنعرفوا واحد المسألة بأنه إذا كان عندنا كسر وضربنا البسط والمقام في نفس العدد فإن لا شيء يتغير. إذا باش ما نغيروا حتى شي حاجة نضربوا أيضا البسط في 4 وهكذا، فإننا لم نغير شيئا. إذا الآن كما تلاحظوا بأنه ولات عندنا الحق باش نطبقوا هذه القاعدة هذه: إكس يؤول إلى صفر. إذا هذا التعبير السينوس 4 إكس على 4 إكس غادي يؤول إلى 1 و1 في 4. إذا النتيجة ديال هذه النهاية هي 4. نقوم بالتعليل بالمراحل اللي اتبعناهم باش نحسبوا هذه النهاية. إذا تنقولوا لأن بوضع t تساوي 4 إكس لدينا عندما تؤول إكس إلى صفر فإن t تؤول إلى صفر، و ليميت عندما تؤول t إلى صفر سينوس t على t تساوي 1 على حساب القاعدة. إذا النتيجة ديال هذه النهاية ليميت عندما تؤول x إلى صفر ديال سينوس 4 إكس على إكس، النتيجة ديالو وجدناها هي 4. وهكذا نكون قد أنهينا حساب النهاية الأولى. نمر إلى مثال آخر. نشوف المثال التالي: ليميت عندما تؤول x إلى صفر سينوس x على 2 x. كما قلنا دائما التعويض أولا. إذا سينوس صفر هو صفر و2 في صفر صفر، إذا صفر على صفر شكل غير محدد. بنفس الطريقة اللي تعاملنا بها بالمثال السابق، يعني خصنا نبحثوا على طريقة باش يصبح عندنا نفس التعبير اللي مع السينوس هو نفسه اللي في البسط. ولكن هنا ماشي بحال المثال السابق، لأنه كاين بعض التلاميذ اللي ربما أنهم يفكروا أنه يضربوا إكس اللي مع السينوس في 2، فهذا خطأ، بل غادي نفكروا في طريقة أخرى. تنعرفوا مثلا ان اذا كان عندنا مثلا كسر على هذا الشكل a في b على c في d، فانه يمكن لنا اننا نفرقوا الجداء ديال هذا الكسر هذا على الشكل التالي بحيث ان غتولي عندنا a على c في b على d. وهذا ما سنفعله في هذا المثال. اذا هنا غيولي عندنا الليميت عندما تؤول x الى صفر. في البسط عندنا 1 في السينوس، اذا مكان a هنايا عندنا 1 ومكان بي عندنا السينوس ديال إكس، إذا غتولي 1. هنا في مكان سي عندنا 2. إذا غيصبح التعبير على الشكل التالي: 1 على 2 سينوس إكس على إكس. وهكذا احنا حصلنا على التعبير اللي عندنا في القاعدة اللي هو سينوس إكس على إكس، اللي عندما يؤول إكس إلى صفر هو تيؤول إلى 1. إذا النتيجة غادي تكون هي 1 على 2 في 1 اللي تتساوي 1 على 2. وكما قلنا دائما فإننا تنعلل الخطوات، لأن ليميت عندما تؤول x إلى صفر سينوس x على x تساوي 1. إذا نوضع النتيجة اللي حصلنا لها: ليميت عندما تؤول x إلى صفر سينوس x على 2x تساوي 1 على 2. وغتكون هذه هي النتيجة ديال النهاية ديالنا. إذا تنتمنى أن هاد المثالين هادو يكونوا واضحين. نمر إلى أمثلة أخرى. إذا لاحظوا المثال التالي: عندنا الليميت عندما تؤول x إلى صفر طونجونت 7x على سينوس 2x. قلنا دائما التعويض في الأول، إلا عوضنا هنا يعطينا شكل غير محدد.
ملي بان لينا شكل غير محدد عندما يؤول إكس إلى صفر، فإننا تنحاول أنه نقلبوا على هاد النهايات هادو باش نستخدموهم للخروج من الشكل الغير المحدد. وكما تلاحظوا بأن التعبير عندنا فيه الطونجونت والسينوس، إذا غادي نستعملوا العلاقتين معا، الأولى والثانية. إذا قلنا بأنه خاص يكون عندي نفس التعبير اللي في الطونجونت هو نفسه اللي في المقام، وأيضا نفس التعبير اللي يكون عندي في السينوس أيضا يكون في المقام. وبطبيعة الحال هادشي اللي وصل من السينوس خصو يكون يؤول إلى الصفر. بطبيعة الحال 7 إكس إذا كانت إكس تؤول إلى صفر فإنها تؤول إلى صفر، و2 إكس أيضا عندما تؤول إكس إلى صفر فإنها تؤول إلى صفر. إذا اللي بقى خاصنا الآن هو أن نحصلوا على نفس التعبير اللي عندنا في الطونجونت يكون في المقام ديالو، وأيضا نفس التعبير اللي عندنا في السينوس يكون في المقام ديالو. إذا التعبير غادي يصبح على الشكل التالي: طونجونت 7 إكس على 7 إكس على سينوس 2 إكس على 2 إكس. وكما قلنا بأنه إلا قسمنا البسط على 7 إكس يعني خصنا نعاودو نضربو في 7 إكس باش التعبير يبقى عندنا كما هو. وأيضا هنا قسمنا على 2 إكس، إذا خصنا نضربو هنايا في 2 إكس. وبنفس الطريقة اللي تعاملنا بها باش نفرقوا العوامل ديال الكسر في المثال السابق غادي نستخدموهم هنايا. إذا غادي يولوا عندنا جداء ديال عددين كسريين اللي هما الكسر الأول البسط ديالو غادي يكون هو 7 إكس والمقام ديالو غادي يكون هو 2 إكس، والكسر الثاني غادي يكون البسط ديالو هو طونجونت 7 إكس على 7 إكس على سينوس ديال 2 إكس على 2 إكس. إذا كما تلاحظوا بأنه في هذا الكسر الأول أصبح بالإمكاننا الاختزال بإكس، وبالتالي النهاية غادي تكون على الشكل التالي: عندما تؤول إكس إلى صفر 7 إلى 2 في طونجونت ديال 7 إكس على 7 إكس على سينوس ديال 2 إكس على 2 إكس. ملي تيكون إكس يؤول إلى صفر فإن هذا التعبير اللي في البسط غادي يؤول إلى واحد، وأيضا هذا التعبير هذا اللي في المقام غادي يؤول إلى واحد. إذا النتيجة غادي تكون هي 7 على 2 في 1 على 1 اللي هي 7 على 2. وكما قلنا تنعلو لأن ليميت عندما تؤول غرونت إكس إلى صفر سينوس ديال غرونت إكس على إكس تتساوي 1، وليميت عندما تؤول غرونت إكس إلى صفر طونجونت غرونت إكس على غرونت إكس تتساوي 1. لماذا استعملت هنا إكس كبيرة؟ يعني هي باش نبين كأنني قمت بتغيير المتغير وخديت بأن راه غرونت إكس تساوي 7 إكس، أو خديت بأن غرونت إكس تساوي 2 إكس. إذن هذه الطريقة اللي تنعلو بها في مثل هذه الحالة. وفي الأخير نوضع النتيجة اللي حصلنا لها. إذن ليميت عندما يؤول إكس إلى صفر ديال طونجونت 7 إكس على 2 إكس لقينا النتيجة ديالها هي 7 على 2. وهكذا نكون قد انتهينا من حساب هذه النهاية. إذا نمر إلى مثال آخر. هذه المرة هذا المثال هذا فيه الكوسينوس. كما قلنا دائما التعويض عندنا الكوسينوس ديال صفر اللي غيعطينا واحد، وواحد ناقص واحد صفر على صفر شكل غير محدد. وكما تلاحظوا بأن التعبير عندنا فيه الكوسينوس، والنهاية اللي عندنا فيها الكوسينوس هي الليميت عندما تؤول إكس إلى صفر واحد ناقص كوسينوس ديال إكس على إكس أس 2 تساوي واحد على 2. إذا غادي نحاولوا نطبقوا هاد النهاية هادي باش نحسبوا النهاية اللي أمامنا الآن. ولكن الإشكال المطروح هو أنه كما نلاحظ هنايا في هاد النهاية عندنا واحد ناقص كوسينوس، وهنا عندنا الكوسينوس ناقص واحد. إذا بالنسبة لهاد المسألة هادي محلولة، يكفي أننا نعملوا بناقص. ولكن كما تلاحظوا بأنه في المقام عندنا إكس، والقاعدة خاص يكون فيها إكس أس 2. إذا النهاية ستصبح على الشكل التالي: ليميت عندما تؤول إكس إلى صفر قلنا نعملو هنايا في البسط بناقص، ناقص واحد غادي تولي هي واحد ناقص الكوسينوس ديال إكس على، قلنا هنا خاص يكون عندنا إكس أس 2، يعني يكفي أن غنضربو المقام في إكس. وكما قلنا يعني باش ما يتغير عندنا حتى شي حاجة، فاش ضربنا المقام غادي نضربو البسط حتى هو، وغادي تولي عندنا هنايا ناقص إكس
في واحد ناقص كوسينوس ديال إكس على إكس أس 2. إذا كما تلاحظوا بأنه هنا حصلنا على العلاقة ديال الكوسينوس اللي غادي تكون هي واحد على 2 إذا كانت إكس تؤول إلى صفر، وبطبيعة الحال إلا عوضنا إكس بصفر غادي تكون هي صفر، وبالتالي النتيجة غادي تكون هي صفر في واحد على 2 اللي غتعطينا كنتيجة هي صفر. وكتعليل على ذلك نقول لأن الليميت عندما تؤول إكس إلى صفر ديال واحد ناقص كوسينوس إكس على إكس أس 2 تساوي واحد على 2، والليميت عندما تؤول إكس إلى صفر ديال ناقص إكس تساوي صفر. إذن النتيجة النهائية غادي تكون هي الليميت عندما تؤول إكس إلى صفر ديال التعبير كوسينوس إكس ناقص واحد على إكس تساوي صفر. وهكذا نكون قد أنهينا حساب هذه النهاية أيضا، ونمر إلى مثال آخر. إذا نشوفوا المثال التالي. عندنا الليميت عندما تؤول إكس إلى صفر واحد ناقص كوسينوس ديال 3 إكس على الطونجونت أس 2 ديال إكس. قلنا دائما التعويض. إذا ملي غادي نعوضوا الكوسينوس ديال 3 في صفر اللي هي الكوسينوس ديال صفر، والكوسينوس ديال صفر هي واحد، وواحد ناقص واحد صفر. في المقام عندنا الطونجونت أس 2 ديال صفر، الطونجونت ديال صفر هو صفر، إذا صفر على صفر شكل غير محدد. إذا غادي نفكروا في القاعدتين اللي فيها الكوسينوس والطونجونت باش نخرجوا من هذا الشكل الغير المحدد. إذا كيف سنتصرف في مثل هذه الحالة؟ قلنا أنه بالنسبة للكوسينوس خاص نفس التعبير اللي يكون في الكوسينوس يكون عندنا في المقام مرفوع أس 2، هذا بالنسبة للخاصية ديال الكوسينوس. والتعبير اللي يكون عندنا في الطونجونت نفسه أو أيضا يكون في المقام، شريطة أن هادشي اللي وصل من الكوسينوس واللي وصل من الطونجونت خصو يكون إلى صفر، وهذا الشرط هذا محقق عندنا هنا في هذا المثال هذا. إذا التعبير غادي يصبح على الشكل التالي: هو واحد ناقص الكوسينوس ديال 3 إكس على طونجونت أس 2 ديال إكس. إذا قلنا في البسط وفي المقام خصنا نقسمو على نفس العدد. شنو هو هذا العدد اللي غادي نقسمو عليه؟ ناخذوا هذا التعبير هذا اللي مع الكوسينوس ونرفعوه أس 2، وهو العدد اللي غادي نقسمو عليه في البسط والمقام. إذا بهذه الطريقة فإننا احتفظنا بنفس القيمة ديال التعبير السابق. إذا التعبير غادي يصبح على الشكل التالي. كما تلاحظون بأنه في البسط وصلنا للخاصية اللي خصنا نطبقو، ولكن في المقام خصنا نبسطو هذا التعبير هذا. تنعرفوا بأنه إذا كان عندنا الطونجونت أس 2 ديال إكس ممكن نكتبوه على الشكل التالي، يولي هو الطونجونت ديال إكس الكل أس 2. إذا عندنا الحق نكتبوا هذا التعبير هذا على هذا الشكل هذا، بخلاف أنه إذا كان عندنا بحال هذا الشكل هذا الطونجونت ديال إكس أس 2، فهنا ما نقدروش نرجعوه بحال هذا التعبير هذا. إذا التعبير غادي يصبح عندنا على الشكل التالي: هو واحد ناقص كوسينوس ديال 3 إكس على 3 إكس أس 2 على طونجونت ديال إكس الكل أس 2. وهنا كما تلاحظون بأن عندنا 3 إكس الكل أس 2 نقدروا نفرقوا عليها الأس، غتولي 3 أس 2 عامل لإكس أس 2. إذا نزيدو نبسطو مازال. التعبير غادي يصبح على الشكل التالي: الليميت عندما تؤول إكس إلى صفر ديال واحد ناقص كوسينوس 3 إكس على 3 إكس أس 2 على، غادي نحاولوا أننا الطونجونت ديال إكس و إكس ندخلوهم في نفس القوس، غتصبح عندنا على الشكل التالي: طونجونت ديال إكس على إكس الكل أس 2، وبقات عندنا واحد 3 أس 2 اللي غادي نحاولوا نخرجوها هنايا، وغادي يولي الكسر على الشكل التالي هي واحد على 3 أس 2 اللي هي 9. إذا النتيجة ديال هذه النهاية عندما يؤول إكس إلى صفر فإن هذا التعبير هذا اللي في البسط سيؤول إلى واحد على 2، والتعبير اللي في المقام غيولي هو واحد على 9 في عندما يؤول إكس إلى صفر فإن طونجونت إكس على إكس سيؤول إلى واحد أس 2 اللي هو واحد. إذا النتيجة النهائية هي واحد على 2 ونضربو في المقلوب ديال واحد على 9 اللي هو 9، وفي الأخير النتيجة غادي تكون هي 9 على 2. إذا النتيجة ديال هذه النهاية هي 9 على 2. كما قلنا تعليل: لأن الليميت عندما يؤول غرونت إكس
إلى الصفر ديال واحد ناقص كوسينوس ديال كغونت إكس على إكس أس 2 تساوي واحد على 2، و ليميت عندما يؤول كغونت إكس إلى صفر ديال طونجونت ديال كغونت إكس على إكس تساوي واحد. إذا نوضع النتيجة اللي حصلنا عليها ديال النهاية. ليميت عندما يؤول إكس إلى صفر ديال واحد ناقص كوسينوس ديال 3 إكس على طونجونت أس 2 ديال إكس يساوي كنتيجة نهائية 9 على 2. وهكذا نكون حسبنا هذه النهاية هذه. إذا كما تلاحظون بأن حساب النهايات المثلثية يعني لا يتطلب إلا شيء من التركيز، ليس كما يعتقد البعض أنه صعب، وبشوية تمرن إن شاء الله غادي تخلصوا شيئا فشيئا من المشاكل اللي تتواجهها في حساب النهايات المثلثية. إذا ربما تنظن بأن هذه الأمثلة هذه اللي شفنا فيما يخص النهاية عندما يؤول إكس إلى صفر فهي كافية لفهم هذا النوع ديال التعابير. نمر الآن إلى الحالة التي يكون فيها عندما يؤول إكس إلى عدد. مثلا نأخذ المثال التالي: ليميت عندما يؤول إكس إلى بي على 4 الكوسينوس 2 إكس على كوسينوس إكس ناقص سينوس إكس. يعني كما قلنا دائما في البداية التعويض، هنا إلا عوضنا إكس ببي على 4 غادي نحصلوا على الكوسينوس ديال 2 في بي على 4 اللي هو بي على 2، والكوسينوس ديال بي على 2 كما تتذكرون فإنه يساوي صفر. بالنسبة للمقام الكوسينوس ديال بي على 4 هو الجذر المربع ل 2 على 2، والسينوس ديال بي على 4 هو الجذر المربع ل 2 على 2. إذا الجذر المربع ل 2 على 2 ناقص الجذر المربع ل 2 على 2 النتيجة غادي تكون هي صفر. إذا صفر على صفر فهو شكل غير محدد. إذا خصنا نقلبوا على طريقة اللي غادي نتخلصوا منها من هذا الشكل غير محدد. قلنا غادي نفكروا في العلاقات اللي شفنا سابقا ديال هذه النهايات الاعتيادية، ولكن الإشكال اللي عندنا هو أن قلنا هذه النهايات ما ممكن نستعملهم إلا إذا كانت إكس تؤول إلى صفر، بخلاف في هذا المثال هذا اللي عندنا هنا إكس تؤول إلى عدد وليس إلى صفر. إذا ماشي بإمكاننا أننا نستعملوا هذه الخاصيات اللي ذكرنا الآن. إذا شنو هي الطريقة اللي غادي نتعاملوا بها الآن؟ إذا نذكروا أنه في السنة الفارطة بالنسبة للعلاقات ديال الصيغ المثلثية شفنا بأن الكوسينوس ديال 2 إكس تساوي الكوسينوس أس 2 إكس ناقص سينوس أس 2 إكس. هذه إحدى العلاقات اللي شفتوا السنة الفارطة. إذا مادام أنه الكوسينوس 2 إكس تساوي الكوسينوس أس 2 إكس ناقص سينوس أس 2 إكس، إذا غادي نعوضوا الكوسينوس 2 إكس بالقيمة اللي وجدنا قبل قليل، والنهاية غادي تولي على هذا الشكل التالي: ليميت عندما تؤول إكس إلى بي على 4 الكوسينوس أس 2 إكس ناقص سينوس أس 2 إكس على الكوسينوس إكس ناقص سينوس إكس. كما تلاحظوا بأنه في البسط أصبح عندنا تعبير عبارة عن المتطابقة الهامة الثانية اللي هو على شكل أ أس 2 ناقص بي أس 2. غادي نعملوا التعبير على شكل أ ناقص بي عامل ل أ زائد بي، يعني كوسينوس إكس ناقص سينوس إكس عامل للكوسينوس إكس زائد سينوس إكس على كوسينوس إكس ناقص سينوس إكس. وكما تلاحظوا بأنه في البسط والمقام أصبح عندنا الإمكان الاختزال بكوسينوس إكس ناقص سينوس إكس. إذا التعبير ديال هذه النهاية في الأخير غادي يولي على الشكل التالي: النهاية عندما تؤول إكس إلى بي على 4 ديال كوسينوس إكس زائد سينوس إكس. الآن ما بقى لنا إلا التعويض. قلنا بأن الكوسينوس ديال بي على 4 هو الجذر المربع ل 2 على 2، وأيضا السينوس ديال بي على 4 هو الجذر المربع ل 2 على 2، والجذر المربع ل 2 على 2 زائد جذر مربع ل 2 على 2 النتيجة هي 2 جذر مربع ل 2 على 2. نختزلوا ب 2 في البسط والمقام، في الأخير غادي نحصلوا النتيجة هي جذر مربع ل 2. وبالتالي النهاية عندما تؤول إكس إلى بي على 4 كوسينوس 2 إكس على كوسينوس إكس ناقص سينوس إكس تساوي الجذر المربع ل 2. إذا لاحظتوا بأنه باش نخرجوا من هذا الشكل الغير المحدد وملي كان عندنا إكس يؤول إلى عدد فإننا استعملنا
الصيغ المثلثية كما قلنا سابقا. إذا تنتمنى أن هاد الأمثلة هذه اللي شفنا في هذا الفيديو تكون فاتكم بشكل جيد، وأضرب لكم موعدا إن شاء الله في الفيديوهات المقبلة اللي غادي نبداو فيها حساب النهايات عندما يؤول إكس إلى ما لا نهاية. وأقول لكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.